هلا هلا الكبيدات ديالي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم اختي جيت نهنيكم كيف ما تهنيت انا. بزاف منكم كانوا تيسولوني: لبنى عافاك، بحكم انت في ال parapharmacie، عطينا شي traitement، عطينا شي روتين اللي نديروه للشعر ديالنا، راه التساقط هلكنا. و déjà كاينين بزاف ديال الناس اللي كيعرفوني راني باديه واحد، نقول واحد la gamme ولا واحد ال traitement ولا واحد لغيت هذا ال pack اللي vraiment انايا ما قدرتش نقول لكم النتيجة ديالو، يعني نقبط ونهضر لكم عليه. تجربته وعطاني نتيجه. واليوم اختي جيت نشارككم معكم كيف ما فرحني انايا، بغيتكم نتوما تفرحوا وتفرحوا بصح وبالنيه، لان vraiment déjà لبنى déjà مولفاكم غير كلام زوين وغير الهضرة الزوينة وغير les produits زوينين. واليوم اختي جيت نشارك معكم هذا ال pack هذا اللي vraiment انا عجبني بزاف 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 وعطاني نتيجة زوينة ومرضيه. هادشي علاش جيت نشارك معكم هذا ال pack هذا اللي vraiment فيه 3 3 او صراحة البنات يستاهل والله البنات، par rapport ال qualité ديالو، الثمن ديالو راه vraiment والو. غنقول لكم قبل ما نبدا معكم هاد ال pack هذا، سارعوا قبل النفاذ، راه فيه دايرين له دابا حاليا، هذا عندي pack ثاني، حاليا دايرين له الثمن اللي هو vraiment زوين زوين زوين، مناسب بزاف، ويقدر تلقاو ويقدر ما تلقاوش، donc سارعوا قبل النفاذ. كما كنقول لكم البنات، راه كنعطيكم ديما الحاجة غير زوينه. اليوم البنات كيف ما قلت لكم، عاد خرجت من الحمام، وصراحة داكشي باش قلت خليني نشارككم معكم وتفكرتكم. اول حاجة فيها البنات ال shampoing sans sulfate، sans parabène، sans silicone، sans colorant. هذا تقدر ديرو سيده اللي عندها البروتين، اللي عندها الكيراتين، اللي صابغه شعرها، اللي ما صابغاش شعرها، donc ممكن ديروا اي وحده فيكم. هذا راه ممكن ديري حتى تسالي، plutôt تسالي من ال traitement ديالك وتلقاي النتيجة اللي انا لقيتها وعجبتني، راه ممكن تبقاي ديريه، ماشي بالضروري ما تحبسيه، تبقاي تهرسيه وترجعي ليه. علاش؟ لان فيه الاوميغا 3 وفيه الاوميغا 6 وفيه ال panthénol اللي هو ال B وفيه ال A وفيه ال E وفيه ال H، donc جمع les produits زوينين les vraiment محتاجين للشعر ديالنا، لين tout type de cheveux. اول حاجة هذا عشان قلت لكم خذوا tout type de cheveux، جميع انواع الشعر، سواء كما قلت لكم كيف ما بغى يكون، صابغه ما صابغاش. داكشي علاش هما دايرين فيه ال produits اللي هما ال naturels، ما فيهش الريحة اللي الناس ما كيبغيوش الريحه، ما فيهش الريحه. Vraiment راه ما غاديش نهضر لكم بزاف عليه، تجربوا نتوما البنات، vraiment زوين بزاف بزاف. هذه من جهة الشامبوان. من جهة واحدة اخرى اللي هو لوسيو ديالهم، اللي هو تا هو فيه الاوميغا 3 والاوميغا 6 و les vitamines كاملين اللي كاين في الشامبوان كاين في ال lotion. Vraiment c'est البنات pack اللي vraiment متكامل. هذا اللوسيون تقدري ديريه ثلاثة المرات في السيمانه حتى اربع مرات في السيمانه. كديريه من بعد واخا ما تغسلي به شعرك عادي، كتخليه normal، كتشقي به الشعر ديالك، كترشيه، كتحلي الشعيرات ديالك هكا، كترشي فيهم داك المشكل، كتبقاي تخدميهم comme massage للشعير ديالك هكا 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 هكا. Vraiment زوين. وكاين خلاص السيروم ديالهم اللي لقيتو لي نديرو دابا. انا صراحة كنديرو من بعد ملي كنغسل كنشف شعري، كنديرو، كيعطيني واحد اللمعة زوينة بزاف بزاف، اللي هو هذا البنات ال sérum anti-chute. Vraiment تقدري ديريه وانت مرتاحه، كيعطيك واحد النتيجة زوينة ومرضيه، وكيخلي لك واحد اللمعة في الشعر ديالك، كيخلي لك vraiment الشعير كتولي تحسي بالزغبه ديالك تمينه وما كتقطعش دغيا. و dommage صراحة دايرة الفولا، كون وريتكم النتيجه. عندي الخلفة ولات لي هنايا كثيرة بزاف، كانت البلاصة هذه بقوة اللي انا كنرد شوية اللور كانت خوات ليا، vraiment بدات كتعطي النتيجه. داكشي علاش عاد جا النهار اللي نقول لكم صراحة ما لقيت ما نزيد عليه، لان vraiment كله كله زوين. وحاجه نقول لكم، سارعوا قبل النفاذ، لان vraiment زوين بزاف بزاف هاد ال pack كامل هذا vraiment زوين. انا كما قلت لكم البنات راه متكامل، واتجيو نتوما ملي تستعملوه غتقولوا لي شكرا لبنى. علاش؟ حيت انا كنقول كابيلا شكرا حيت عطيتيني النتيجة اللي كنت كنقلب عليها. يا bye bye ليكم.